السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم كاع خاوتي في فيديو جديد على القناة تاعكم مصطفى يوكي. ان شاء الله كاع تكونوا بخير خاوتي وعلى خير. L'équipe، vidéo تاع اليوم ماناش حنطولوا فيها بزاف، راح نحكيو على المشكل هذا اللي صرا غير كيما راهم سقسيتوني مصطفى، راهم يردوهم من المطار تاع لندن هيثرو و est-ce que راهم يانيليو لهم الفيزا، علاش ماهمش يدخلوا، وشنو هما المشاكل. دوك نطرقوا خاوتي لبعض المشاكل صرات مع واحد شوية الناس غير كيما في الاونة الاخيره، كونتاكتيتهم وسييت نفهم علاش ردوهم للجزائر. خاوتي اقعدوا معنا، دوك نبداو. الحاجة الاولى l'équipe، عندكم réservation d'hôtel. Réservation d'hôtel خاوتي لازم تكون confirmée، معناتها اذا ريزيرفيتو في الجزائر بلي راكم رايحين auberge ولا كاش بلاصة لازم تكونفيرميوها وتخلصوها خاوتي، على خاطرش كي تلحقوا ثم المطار قادرين يكونفيرميو ويعيطوا ويشوفوا est-ce que راهي confirmée ولا راهي تانيلات. معناتها ننصح خاوتي اذا درتو réservation من الاحسن l'équipe ديروها confirmée وخلصوا، معناتها حقيقيا بلي راكم رايحين لهذاك l'auberge باش ما يصرالكمش مشكل مع réservation. هذه الحاجة الاولى خاوتي اللي ناكد عليها. الحاجة الزوجة خاوتي، صرات غير كيما الواحد دار فيزا ب hébergement، معناتها العائلة تاعو هما بعثوا له hébergement وراه طالع عليهم، لا علينا، هذه راه دارها في ال dossier، معناتها عطاو visa touristique على اساس او طالع hébergement. من بعد كي مدوا له الفيزا وكاع ريزيرفا l'hôtel، واحد من l'agence ريزيرفا له اوتيل. معناتها هنا الغلطة الكبيرة خاوتي، كي لحق عندهم من لندن قالوا له تا الفيزا تاعك راهي hébergement، معناتها كيفاش راك داير لنا l'hôtel؟ Parce que سقساوه قالوا له كي لحق المطار قالوا له وين راك رايح؟ هو كي دار dossier على اساس hébergement، normalement يكمل فيه راني رايح فاميلتي، هو ورا لهم direct réservation d'hôtel وقال لهم راني رايح هنايا. ثم المشكل خاوتي شدوه في المطار، من بعد عاودوا رجعوه للجزائر، معناتها تعاملوا معاه على اساس فيزا تاعك راك طالع للفاميليا، عطينا لك الفيزا باش تطلع الفاميليا وما كتبتلناش في ال formulaire ولا ما ريزيرفيتش l'hôtel في الملف تاعك. هذه غلطه كبيرة خاوتي. Donc من الاحسن اذا بديتو ب hébergement كملوا في hébergement، اذا ما عندكمش فاميليا ولا ماكوش حابين ديروا hébergement ابدا ب réservation d'hôtel، ونهار اللي يمدوا لكم الفيزا خاوتي ثم تقدر تريزيرفي ثاني l'hôtel وتوري له réservation تاعك l'équipe. هذه هي. كاين حاجة واحدة اخرى خاوتي ثانيك اساسيه، عندك titre congé l'équipe. ال titre congé انت دوك كي تقول لهم باللي زعما titre congé تاعك يبدا من 15 جونفي ل 31 جونفي، صح، وراك داير لهم هذه مور ما يعطيوك الفيزا خاوتي، صح، 15 جونفي حتى 31 جونفي يخلص titre congé، وانت درت لهم باللي راك رايح في فيفري. كي تلحق المطار هذه ما كانوش يسقسيو عليها من قبل، ما كانوش يحوسوا عليها، بصح صرات الواحد ثاني خاوتي قلبوا في ال système قالوا له تدفعت الفيزا على اساس congé تاعك من 15 جونفي ل 31 جونفي، قالوا له انت راك جاي في فيفري، قالوا له اعطينا وثيقة تثبت باللي تغير ال titre congé تاعك ولا بين لنا باللي راك طالع في المدة القانونية تاعك تاع العطله، معناتها في ال congé تاعك. هذه هي l'équipe. Donc من الاحسن خاوتي طلعوا معكم titre congé، بالنسبة لل salariés طلعوا معكم titre congé وسيو ال réservation d'hôtel الوقت اللي تطلعوا فيه ولا réservation d'hôtel يكون في ال période تاع ال congé، في مده العطلة هذيك تاعكم تاع الخدمة l'équipe. هذه ثاني مهمة جدا خاوتي. تفكر ثاني خاوتي، كاين واحد ثاني سقساوه قالوا له شحال تخلص في الجزائر، كي لحق عندهم ال PAFIS تما قالوا له شحال تخلص في الجزائر، معناتها الاجر تاعك النات شحال؟ قال لهم بدا يخمم، قال لهم à peu près، قال لهم واقيلا ولا ما هي مشكل كبير ثاني parce que باين ال dossier ماشي تاعو، قال لهم à peu près واقيلا ما بين وبين. Donc هنا باينة باللي هو يتعامل مع قانونيا ويعرف باللي ال dossier اللي درتو ماهوش تاعك، هذه هي شغل باينة. Donc انا ننصح خاوتي كي ديروا كاش حاجة ولا ما على باليش انايا ولا راك حطيت ال dossier تاعك، même يكون dossier réel، لازم غير يقول لك شحال تخلص، تخلص 4 ملايين، خلص 4 ملايين، باينة dossier réel. نحكي على dossier réel خاوتي. واش راح نقول لكم، هذا فانيك تلعب دور مهم l'équipe، لازم تكون فاهم ال dossier تاعك واش درت فيه، attestation travail الا سقساك واش تخدم المهنة تاعك قول له هاي المهنة تاعي direct، عادي normal، شغل avancer برك مع هذا واش كاين. تكلمت ثاني خاوتي مع واحد ثاني حكى لي، قال لي عنده صاحبه ثم طلع للمطار وسقساوه قالوا له واش تخدم؟ قال لهم طبيب. رحبوا به قالوا احنا ça fait plaisir تيني طبيب، وما بداو يسقسيو فيه ما قال لك حطه تاع فرملي وما ما قبلوها له، شغل تاع فرملي وما كاش كيفاه تاعو. Donc غارداو ال passeport تاعو، قالوا له روح لندن على 48 ساعة عاود ولي باش فتحوا التحقيق وقيله. كي عاود رجع ليهم باش يدي ال passeport ردوه للجزائر وانيلاو له الفيزا. خاوتي باينة علاش، هاكو فاهميني normalement. هذه هي. حاجة واحدة اخرى خاوتي، ننصح الناس اللي راهي طالعه ولا اللي راهم جايين، معناتها الدراهم ديكلاريهم في المطار تاع الجزائر. L'équipe طلعت معاك la somme، دير attestation de retrait، ديكلاريها قانونيا من الاحسن خاوتي، على خاطر لو كان ما ديكلاريهاش قادرين في لندن هما ما يسقسيوش بزاف على الدراهم، بصح قادرين يسقسيو، يقول لك شحال تجي معاك دراهم، وانت يا تدخل تبانيكا بين وبين وماكش مديكلاري دراهم في الجزائر. معناتها même لو كان تعطي لهم l'attestation de retrait يشوفوها، يقول لك انت ماكش مديكلاريهم في الجزائر، كيفاش جبتهم هنايا؟ فهمتوا l'équipe؟ Donc من الاحسن تعاملوا بطريقة قانونيه، كونوا كما يقولوا direct، قال هاي شحال طلعت معاك دراهم، هاي l'attestation de retrait، راهم سينيالي ولا سينياو لي عليها في الجزائر، la douane تاع الجزائر، هاي وراهي، راني طالع قانونيا وعادي و normal وكاع وكلش. هذه هي l'équipe. لحقنا la fin تاع la vidéo هذه l'équipe. درت لكم فيديو خفيفة باش فهمتكم معناتها واش صاري à peu près في الوقت الاخير، وشنو هما السبات اللي راهم يدوروا على جالهم ما يخليوش الناس يدخلوا لندن، يعني يتعاملوا معاهم بطريقة قانونية جدا، خاصة في مطار هيثرو. واش راح نقول لكم خاوتي؟ ان شاء الله تكونوا استفدتوا من واش راني قلت لكم à peu près. كاش حاجة ولا نسيناها خلونا في ال commentaire l'équipe. كاش موضوع تقترحوه لنا نحكوا عليه في الفيديوهات القادمة ان شاء الله، خليونا في les commentaires l'équipe. شكرا على الدعم تاعكم خاوتي، على ال partage. راني نقرا كاع التعليقات خوتي الايجابية تاعكم. ربي يحفظكم ان شاء الله l'équipe. نتلاقاو في ساعة الخير خوتي، الفيزا في الجيب ان شاء الله. تهلاو لي في رواحكم l'équipe. كان معكم مصطفى يوكاي، والسلام عليكم.